أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات. كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات. وأولئك لهم عذاب عظيم. فأولئك ع- فأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. يوم يوم تبيض يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. يوم تبيض وجوه يوم تبيض وجوه وتسود وتسود وجوه. وتسود وجوه. فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم. يوم فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم. فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم. أكفرتم بعد إيمانكم. أكفرتم بعد إيمانكم. فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله. فأما الذي فأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله. هم فيها خالدون. هم فيها خالدون. दोबारा शुरू से पढ़िए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات. وأولئك لهم عذاب عظيم. فأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. يوم تبيض وجوه وتسود وتسود وجوه وتسود وجوه. وتسود وتسود وجوه. فأما الذين ابيض فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم أكفرتم أكفرتم بعد إيمانكم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله فأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله فأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله. هم فيها خالدون. هم فيها خالدون.